আরবি ভাষায় বক্তৃতা পেশ করার জন্য মাহমুদুল হাসান টু মাহমুদুল হাসান টু بسم الله الرحمن الرحيم قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ طَلَبُ الْعِلْمِ فَرِيضَةٌ عَلَى كُلِّ مُسْلِمٍ شمانة شبابتي শ্রদ্ধা বাজন আসাতিদের কেরাম ও উপস্থিত মন্ডলী সবাইকে জানাই হৃদয়ের গভীর থেকে হার্দিক অভিনন্দন ও উষ্ণ মুবারকবাদ প্রিয় উপস্থিতি ইসলামের শুভারম্ভ থেকে জ্ঞান অর্জনের উপর বিশেষ গুরুত্ব দেওয়া হয়েছে সুতরাং আজকের এই মহতি এসটিতে দাঁড়িয়ে আমি ইসলামী শিক্ষার গুরুত্ব অবদান সম্পর্কে কিছু আলোকপাত করতে চাই প্রিয় সুদি মহানবী সাল্লি ওয়াসাল্লাম শুরু থেকে শিক্ষা সম্প্রসারণে বিশেষ প্রতিষ্ঠানিক পদক্ষেপ বাড়ি কে ব্যবহার করেন সেই হিসাবে দারুল হয় ইসলামের প্রথম শিক্ষা প্রতিষ্ঠান এরপর থেকে শিক্ষক কেন্দ্রিক শিক্ষা শুরু হয় যার মাধ্যমে গড়ে

والحديث <سؤال> الرئيسي من سلك طريقاً يلتمس فيه علماً سهل الله له طريقاً إلى الجنة جائب التعليم طلب الأدشة كنو الله تعالى ترجن جنة تلقى الشهود كرد بي أمامك قرآن شريفه ببناء ترأسي أمام قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون جائجاني أبن جائجاني نا تركهن أكه يرفع الله <سؤال> الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات ثم تلمد جرائي من در ابن شنك تدر الله تعالى تدر مرجدا ذكر الدكر بن وآخر دعوان أن الحمد لله رب العالمين ما الله

لذلك توابع خوارج अवस्था করা হয়েছে ওখানে সব দিয়ে খুব তাড়াতাড়ি খাওয়া দাওয়া শেষ করে السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمةً للعالمين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين أيها الإخوة الأفاضل وأصدقاء البررة من الفضائل التي تحل بها الرسول صلى الله عليه وسلم ونادى بها الإسلام فضيلة الرحمة والرفق في النصيحة قال تعالى فبما رحمه من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يعامل بالرفق والرحمه الصغير والكبير والمؤمن والمشرك وان سيرته العطره لتحمل من حسن خلقه وطيب معاملته ورقه عاطفته الشيء الكثير فقد روي انه بال اعرابي في المسجد فقام الناس اليه ليقعوا فيه فقال النبي صلى الله عليه وسلم دعوه واريقوا على بوله سجلا مما ان او ذنوبا مما فانما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين سادتي واخوتي ما اجمل الاسلام رساله الهدايه والاصلاح ودين السماحة واليسر وما أسمى تعاليمه الحكيمة التي تدعو إلى الرفق واللين في النصح والإرشاد وإلى معالجة المشكلات الاجتماعية بطريق الرأفة للغلظة وبأسلوب اللين للشدة ولا عجب فهذا أدب أدب الله به رسوله الكريم وخاطبه بقوله ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك وعلمه الرسول صلوات الله عليه لاصحابه حين قال لهم انما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين هذا هو اعرابي يدخل مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم فيتنحى طائفه منه يقف يتبول لا يعرف هذا الاعرابي امور الدين ولا يدري حرمه المسجد التي امر الله ان تعظم وتطهر يظن هذا الأعرابي أن المسجد كبقية الأماكن، لذا ويأمرهم الرسول الرحيم بالكف عنه وعدم إيذائه أو ضربه، فإن الضرب ينفر ولا يؤدب، ثم يدعو الأعرابي فيعلمه برفق ولين، ويرشده إلى أن هذا بيت من بيوت الله عز وجل، لا يليق بالمسلم أن يحدث فيه أذى وهنا يقبل الرسول صلى الله عليه وسلم، على أصحابه مرشدا لهم إلى طريق الرفق في الدعوة واللطف في المعاملة قائلا لهم: إنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. وهكذا يكون أسلوب الدعوة وأسلوب النصح والتذكير وخاصة مع الجاهل. أقول قولي هذا وأختم كلمتي إليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله

فی فلا اسٹیج پر جلوہ فرما علماء کرام معزز سامعین میں آپ کے سامنے نماز کے موضوع پر مختصراً اظہار خیال کرنا چاہتا ہوں دعا کیجئے اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے حضرات نماز دین اسلام کا دوسرا عظیم ترین ستون اور ایمان کے بعد سب سے پہلا رکن ہے نماز سب سے بڑی عبادت ہے جس کی زندگی میں نماز ہے اس کی زندگی میں برکت ہے عزت ہے اور راحت اور سکون ہے نماز اتنی عظیم شے ہے کہ اللہ تعالی نے اسلام کے سارے احکام زمین پر عطا فرمائے لیکن جب نماز کی باری آئی تحق تعالیٰ نے اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو شبِ عراج میں آسمان پر بلا کر عطا فرمایا گویا نماز خدا تعالیٰ کا قیمتی تحفہ ہے جو اس نے امت محمدیہ کو بخشا ہے محترم سامعین نماز کی اہمیت کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ قرآن مجید میں سب سے زیادہ اسی عبادت کا تذکرہ کیا گیا ہے اور دونوں جہاں کے سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت کو بار بار بیان فرمایا ہے چنانچہ ایک جگہ فرمایا کہ جو صلیتی میری آنکھوں کے ٹھنڈک نماز میں ہے ایک حدیث میں فرمایا الصلاة و عماد الدین نماز دین کا ستون ہے فرمایا جس نے اسے قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا اور جس نے اسے قائم نہ کیا اس نے دین ہی کو ڈہا دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بچہ سات سال کا ہو جائے تو اسے نماز کا حکم کرو اور جب, اور جب دس سال کا ہو جائے تو اسے نماز چوڑنے پر مارو سامعین کرام نماز چوڑنا بہت بڑا گناہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان اور کفر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے اور فرمایا جو شخص جان بوجھ کر نماز چھوڑ دے اس اس نے کفر کیا اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے نماز چھوڑنے والوں کو موت کے کلمہ نصیب نہ ہو اور کفر پر موت آ جائے نعوذ باللہ میرے بھائیوں یہ نماز جس طرح دنیا میں عزت کا دریا ہے اسی طرح آخرت میں یہ اہل ایمان کی پہچان ہوگی نماز کے واسطے ادو کرنے والے کا تمام حصہ جو ادو میں دھویا جاتا ہے ان پر نور چمک رہا ہوگا پھر جبکہ نفسی نفسی کا عالم ہوگا نافرمانوں کو فرما برداروں سے الگ کرنے کے لئے سجدے کا حکم دیا جائے گا سب کے سب سجدے میں چلے جائے گے مگر وہ لوگ جو نافرمان تھے اور نماز نہیں پڑھتے تھے ان کی کمر میں تختہ لگا دیا جائے گا جس کے سبب اسدھا نہیں کر سکے گے اس طرح بے نمازیوں کا محشر میں سب کے سامنے دلیل خار ہونا پڑے گا آئیے آدھ کرے کہ آج سے ہم نماز کی پوری پابندی کریں گے انشاءاللہ وما علینا اللہ البلاغ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین ماشاءاللہ منچہ شکریہ کن عربی کی ورشت چطرو خیر اللہ اس کر کے ناکھ پر دشان قرار جنو یاسین احمد الحمد لله غافل الذنب وقابل التوب شديد لقابل التوب لا اله الا هو اليه المصير صلوات الله وسلامه على سيد المرسلين اما بعد رئيس الاحتفال المبجل واساتذه الاكارم وزملاء الاخيار والحذور في الحفل الميمون اقدم امامكم في هذا المجلس المبارك خطبه وجيزه حول الحضاره الماديه المعاصره الاسلام يا اخواني في الدين ان الحضارتين اليوم تتصارعان وتتضاربان على المستوى العالمي وهما الحضاره الاسلاميه والحضاره الغربيه حضارتان تختلفان إنهما تتضادان كل التضاد إنهما تتغايران كل التغاير إنهما مختلفتان في الروح والغرز والمنحاد والأساس لا علاقة بينهما وشتان بينهما وهذه الغربية ظلمات فوق ظلمات وتلك نور على نور يا إخواني ان الحضاره الغربيه اساسها على الماديه انها تخلو عن الروحانيه تخلو عن المثل العاليه الانسانيه تخلو عن الفضائل والقيم البشريه تخلو عن المحامد الفائقه انها تحذب الظاهر وتصود الباطن انها تدخرف الحياه الجامعيه وتخرب الحياه الفرديه إنها خداعة لماعة غرارة مكارة خلابة فتانة جذابة براقة فيا أسفا أسف على المخدوعين والمفتونين ببريقها والمسرعين وراءها إنها تفتن بلباقتها وتخضع بلمعانها فيهيم حولها التائهون ويدلون عن سوء السبيل إنها تأسس على الحرس والشراسة تأسس على المصالح النفسية إنها رذيلة خسيسة لئيمة إنها شريرة حقيرة إنها في تبعها قرد خاسئ في نقمها إبل فاتك في حرثها كلب لاهث في غريزتها أقرب وأسبح بالحيوان الذي لا يعرف إلا البطن والفرج في مزاج التأنث والتخنث يا زملائي لها دعاوي فاخره ومفاخر باهظه في تنسيق المدنيه وابتكار المبتكرات العجيبه واختلاق الفنون اللطيفه وافتنان البناءات الضخمة واختراعات الغازات المسمومه نعم انها اخترعت وابتكرت انها احدثت واعربت انها فننت ولونت لكنها خلفت الانسانيه وشرافتها انها سلبت الانسانيه امنها وسكونها انها وحشت الانسانيه وغرائزها وطباعها انها مسخت البشريه واخلاقها فالعالم كله يتاجد باتون من الشقاء والحرمان وصحابه الظلم والعدوان تتغيم على انحاء العالم كلها شرقا وغربا وتلفز الانسانيه في ظلالها حنكا وضنكا فمن اتبع هداي فلا يذل ولا يشقى ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا يا ايها الناس لا تقودوا في خندق هذه الحضاره الماديه الملحده ورجعوا إلى نظام كامل شامل إلى نظام إلهي قدمه اللطيف الخبير إلى نظام أفاقي إلى نظام نزل من فوق سبع سماوات إلى نظام يهدي إلى صراط مستقيم إلى نظام ينور القلوب إلى نظام يثقف العقول إلى نظام يشرف الخلق إلى نظام لا عوج فيها ولا خلل الى نظام يقوم على العدل والانصاف يقوم على الرحمه والصداقه يقوم على المواساه والمعاوذه يقوم على العتف والحلم يقوم على الكرامه والشرافه فيا اخواني انه دين فطره فطره الله التي فطر الناس عليها انه دين محبب لدى الخالق العزيز الجبار ان الدين عند الله الاسلام دين يخرج الناس من الظلمات الى النور دين عتل يتعطر به النفوس ويتلذذ به القلوب وهو رسالة إلى الناس وهي رسالة إلى الناس كافة وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا فينبغي للإنسانية أن تعتقل أن تعتقن هذا الدين القويم ليكون لها الفلاح أولا وآخرا وأكتفي بهذه الكلمات <applause> ناحバリشان كراجنو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مولاي يا مولاي يا مولاي يا مولاي يا مولاي يا مولاي فلستي مقادس سر زمین مهو ترم درد سے لبرز تیری داستان فر علم فلسطين مقادس سر زمین مهو ترم درد سے لبرز تیری داستان فر الألم قلب مضتروح ہو بوجل اور زخمی ہے جگر قلب مضتروح ہو بوجل اور زخمی ہے جگر وحشیانہ بربریت کے نظارے ہر قدر